اوعى حد ياكل لحمه مفرومه بعد كده تاني. بص اللي بيحصل، فراخ ميته بشعرها وعظمها ورجليها ورقبتها وكلها بتخش على المفرمه، وبص هيطلع ايه، هيطلع ايه. اهو كل دي فراخ ميته اهي، اهي. بص بيزقهم هنا، بص بتطلع بقى لحمه مفرومه ازاي اهي، شايفين؟ وبص الآلة اللي بيمسك بيها الكوريك، كوريك بالظبط هو اللي بيمسك بيه. يعني وادي بص الفراخ قد ايه هنا، حقن الفراخ المجمده، بيحقنها في مكان معينه. الست اهو بتحقن، شايفين السهم اهو، بتديها حقنه في مكان معين، بتثبت بايدها اليمين الحقنه وبايدها الشمال بتروح رافعه المنفاخ ده وتروح منزلاه تاني، علشان بتديها ايه، شويه ميه او شويه حاجه علشان تزود وزنها. وهي الميه لو انتم ملاحظين، بس عشان الناس ما تقولكش دي حاجه بتديها مثلا ادويه، طب ادويه ايه وهي ميته اصلا؟ فادي الميه شغاله هنا اهو، وادي الحاجات اللي متوصله هنا اهي، فهي شغاله على طول، بيدوها ميه علشان ايه، علشان يزودوا وزنها. وطبعا كل ده ضار جدا، فبلاش فراخ مجمده وبلاش لحمه مفرومه وربنا يسترها.